تحياتي. بهذا الفيديو رح تعرفوا كيف فينا نعمل كوكيز صحية وبنفس الوقت طعمتها لذيذة كتير ومقرمشة وغنية بالشوكولا الداكنة، واستعملت فيها بدائل السكر والدقيق الخالي من الجلوتين. خلونا ننتقل مباشرة للتعرف على المكونات الصحية وطريقة التحضير. المقادير بالوصفة بتكفي لحوالي صينية واحدة من الكوكيز. راح استخدم بهي الوصفة الدقيق الخالي من الجلوتين، وهو مناسب للأشخاص اللي عندهم حساسية من الجلوتين أو اللي عندهم مشاكل بالأمعاء. عندي حوالي 150 جرام، بيعمل حوالي كوب وربع من أكواب المقاس، وحوالي 100 جرام زبدة بقرية. الزبدة لازم تكون طرية بدرجة حرارة المطبخ، بيعملوا حوالي نصف كوب من أكواب المقاس. راح استخدم بهالوصفة بيضة واحدة وملعقة صغيرة من البيكنج باودر وربع ملعقة صغيرة ملح ونكهة الفانيليا والليمون والبرتقال. وللتحلية راح استخدم ملعقة واحد من سكر ستيفيا اللي ما بيحتوي على أي سعرات حرارية، وحوالي 100 جرام من الشوكولا الداكنة تطلع حوالي نصف كوب مقاس. لتعزيز الطعم ممكن نضيفوا ملعقة صغيرة عسل أو القليل من الزبيب أو ملعقة كبيرة من جوز الهند المبشور أو ملعقة كبيرة كاكاو. مكونات إضافية ممكن نضيفوها حسب الرغبة. ببتدي بخلط المكونات الجافة، بضيف الملح وملعقة صغيرة بيكنج باودر، بخلطهم منيح مع بعض. بوعاء الخلط ببتدي بإضافة الزبدة. مثل ما ذكرت الزبدة لازم تكون طرية بدرجة حرارة المطبخ لحتى تختلط مع باقي المكونات بسهولة. بضيف فوقها ملعقة من سكر ستيفيا. هذا السكر ما بيحتوي على أي سعرات حرارية، وهو بديل صحي للسكر الطبيعي وما بيرفع نسبة السكر بالدم. بخلط الزبدة بشكل منيح مع السكر لحتى يصير قوامها كريمي. ممكن تضيفوا ملعقة صغيرة عسل لتعزيز النكهة ولزيادة القيمة الغذائية. بخلطهم منيح مع بعض لحتى يصير قوامهم طري وكريمي. بعدين بضيف فوقهم البيضة. البيضة مثل ما ذكرت لازم تكون بدرجة حرارة المطبخ. بضيف فوقهم خليط الدقيق. هي الوصفة سهلة كتير وما بحاجة لخلط كتير، وطريقة تحضيرها بسيطة وما معقدة. بخلطهم مع بعض منيح لحتى تتداخل المكونات. كمكون إضافي اختياري أنا أضفت ملعقة زبيب وملعقة من جوز الهند المبشور، بالإضافة لفوائده الصحية رح يعطينا نكهة ممتازة. بخلطهم مع بعض منيح وبضيف نصف كمية الشوكولا. أنا استعملت شوكولا داكنة، نسبة الكاكاو 85%، السكر فيه قليل كتير. وبضيف القليل من نكهة الفانيليا ونقطتين من نكهة البرتقال. بخلط المكونات مع بعضهم حتى أحصل على خليط طري ومتجانس وقابل للتشكيل. كمية الخليط اللي طلع عندي رح يكفي لخلط صينية كاملة من الكوكيز. أنا رح أعمل منه 6 قطع كبيرة، بإمكانكم أنتوا تعملوها بحجم أصغر. باخد كمية من الخليط وبكورها بين إيدي وبحطها بصينية الخبز. لازم استعمل ورق الخبز وإلا رح تلزق بالصينية. وبترك بين القطعة والتانية مسافة كافية، لأنه أثناء الخبز رح تفرش القطعة ويزداد حجمها، وهيك بضمن ما يلزقوا القطع ببعض. بضغط بأصابعي على القطع ضغط خفيف وبضيف قطع الشوكولا المتبقية وبضغط شوي فوقهم لحتى يثبتوا. أنا محمل الفرن مسبقا على درجة حرارة 200 درجة مئوية. بحطهم بالفرن على الرف المتوسط. الفرن مشغل من الأعلى والأسفل. مدة الخبز من 12 ل 15 دقيقة، بالمتوسط هن بحاجة ل 12 دقيقة. بيختلف الموضوع من فرن لآخر. وهي النتيجة بعد الخبز. هيك لازم يكون لونهم أشقر فاتح. لازم تتركون لحتى يبردوا منيح، بعدين فيكن تشيلون من الصينية حتى يصير قوامه متماسك، وإلا رح يفرطوا معكن. مثل ما لكم شايفين قلب القطعة مستوي بشكل جيد وطري وهش مثل الغرايبة، أما الطعمة فهي لذيذة كتير. وصفتنا اليوم انتهت. بتمنى تكون نالت إعجابكم. بتمنى منكم تضغطوا على زر الإعجاب وتشاركوا الفيديو، وكمان لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتضغطوا على زر الجرس ليصلكم كل جديد.